السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع وصفه جديده. بالنسبه للوصفه ديال هذا النهار غادي نحضر معكم بقلاوه التركيه اللي تتجي رائعه في الشكل في المذاق ديالها. لذا بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. هنا بالنسبه للمقادير عندي هنا 500 غرام ديال الفول السوداني الكاوكاو. خديت الكاوكاو اللي تيكون منقي ما تيكونش عنده القشره، كتاخديه كتمسحيه مزيان بشي زيف وكدهنيه بالزيت وديريه في الفران. الا ما بغيتيش تقليه، الا بغيتي تقليه كتقليه بالزيت تكون بارده هكا باش يتحمر مزيان ما يتحرقش. وعندي هنا كاس ديال الزنجلان اللي حمرته واحد شي شويه وطحنته. عندي معلقه صغيره ما عمراش ديال القرفه، وغادي ندير القليل ديال المسكر حره اختياريه، بغيتو ما ديروهاش ما ديروهاش. غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال ماء الزهر، واحد المعلقه تقريبا ولا معلقه ونص ديال الزبده اللي ذوبتها حتى كتنشف من الماء اللي تيكون فيها. وغادي نحتاج الورقه ديال الفينو اللي معروفه. هاد الورقه هذه اللي كتباع في المحلات الكبرى. بالنسبه للثمن ديالها كيكون الثمن ديالها رخيص ما غاليش، كتباع في مرجان اسيمه، المحلات الكبرى كلهم غتلقاوها فيها. بالنسبه للكاوكاو اللي بغات دير كميه ديال اللوز وكميه ديال الكاوكاو ديرها، واللي بغات تستغنى على الزنجلان دير غير الكاوكاو ديرها. لكم الاختيار، بغيتو ديروهم بثلاثه غادي ديروا 250 غرام ديال اللوز، 250 غرام ديال الكاوكاو، وغادي ديروا واحد كاس ديال الزنجلان. الا بغيتو تستغناو على الزنجلان ديروا غير الكاوكاو، معليش ديروا غير الكاوكاو. وغادي نبداو على بركه الله. غادي نوضع هاد المعلقه ديال القرفه وغادي ندير الزنجلان. كتجي لذيذه بزاف هاد البقلاوه وسهله في التحضير. غادي ندير واحد المعلقه ديال ماء الزهر، وغادي ندير الزبده غادي ندير معلقه ونص ولا حتى 2 المعالق تتشوفوا يمكن لكم تزيدوا. هنا غادي نضيف القليل ديال المسكه اللي طحنتها مع السكر صافي. وغادي نخلط هاد المكونات مزيان، غادي نخلطهم بيدي باش يتخلطوا مزيان صافي. من بعد ما خلطت المكونات مزيان، من بعد ما خلطت الزنجلان والكاوكاو مزيان، غادي نخليه على جنب. هنا غادي ناخذ ورقه ديال البقلاوه بالنسبه لهاد الورقه هذه كتكون حساسه شي شويه، لهذا خصكم تتعاملوا معاها غير بلاتي. هنا خديت 2 ديال الوراق ديال الفينو كما كتشوفوا، خديت 2. ديروا 2 حسن لان هي كتكون رقيقه بزاف، لهذا ديروا 2 راه كتجي زوينه. واللي تبقى لكم غطيوها حتى تساليو الخدمه من وحده، عاد دوزو الاخرى. ضروري ما تغطيوها باش ما تنشفش. كما قلت لكم خصكم تعاملوا معاها غير بلاتي. هنا غادي ندهنها بشويه ديال الزبده، ضروري ندهنوها بالزبده. صافي. من بعد ما دهنتها بالزبده غادي ناخذ واحد العود اللي خديته صاوبته درت عليه السلوفان مزيان كما كتشوفوا. خذوا العود كما كان يكون شي عود عندكم وديروا عليه السلوفان. غادي ناخذو غادي نديرو هنا في الوسط، ماشي في الوسط يعني هنا في الطرف تقريبا، وغادي نقلب عليه الورقه هكايا بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. وغنرد هذا العود لهنا، نتمنى تكون الطريقه واضحه. وغادي ناخذ واحد شويه ديال الخليط ديال الكاوكاو، غادي ناخذ غير بيدي، غنستعمل يدي. الكميه ماشي كثيره يعني 500 غرام راه تبارك الله غادي ندير لكم وغادي تبقى لكم. الا كانت الورقه ما فيهاش 500 غرام، انا هذه ما فيهاش 500 غرام، ناقصه فيها شي 470 غرام، كتكون فيها 500 غرام انا ما رديتلهاش البال.
الطريقه ديالها سهله واقتصاديه. اللي بغيتو ديروها باللوز حتى هي كتجي زوينه حتى هي. اللي بغى يديرها غير بالكاوكاو والفول السوداني يديرها، كيبقى لكم الاختيار. صافي كما كتشوفوا بالنسبه للحشوه ما غاديش ندير واحد الحشوه اللي تكون كثيره، غير هذه راه كافيه. وغادي نولي ندهن شويه هنا في الزبده صافي، وغادي نبدا نجمع في الورقه. بالنسبه للورقه كتكون حساسه بزاف، تعاملوا معاها غير بشويه، ضروري ما تزيروش شويه، ما تخليوهاش ملخوفه. انا ما بغيتش نسرع الفيديو باش تشوفوا الطريقه واضحه. هنا غادي ندهن بالزبده باش نسد. صافي هنا راه كتسد بسهوله. هنا صافي هنا راه كتسد بسهوله. هنا غادي نحاول بحال اللي غادي نزير شي شويه غير بهاد الطريقه هذه. هاد العود درناه غير باش يساعدنا. هنا غادي نخليها وغادي ناخذ الصفيحه ديال الفرن اللي غادي نوضع فيها هاد البقلاوه. هاد الصفيحه هذه دهنتها بواحد شويه ديال الزبده، ضروري تكون عندكم ما كتلصقش. غادي نوضعها بهاد الطريقه اللي كتشوفوا. ديما الجهه اللي كتكون محلوله غادي نخليها من التحت، وغادي نبدا نوضعها بهاد الطريقه هذه، وغادي نحيد هاد العود. هاد العود علاش درناه؟ غير باش يساعدنا صافي. هنا غادي تقادوها، الا كانت ما مقاداش غادي تقادوها. حنا بغيناها تجي هكا مخططه، الا بغيتو تجي عاديه سامبل يمكن لكم تخليوها هكاك طويله، الشكل ديالها كتجي زوينه هكايا صافي. وغادي نولي نعاود واحده اخرى. هنا عاوتاني خديت جوج ديال الورقات ديال الفينو، غادي نولي ندهنهم واحد شويه ديال الزبده. هنا غادي نولي ناخذ عاوتاني هاد العود، غادي نديرو هكا هنا في الشم، وغادي نرد الورقه هكا، وغادي ناخذ شويه ديال الخليط ديال الكاوكاو والزنجلان. ما كتاخذش واحد الكميه اللي كثيره صافي. هنا ونولي عاوتاني نلوي الورقه. طريقه ساهله ما تاخذش منكم وقت كبير، دغيا كتوجد. هنا غادي نولي ندهن واحد شويه ديال الزبده، غادي ناخذ الصفيحه ديال الفرن. انا غادي نولي نزير عاوتاني. هنا من بعد ما زيرتها غادي ناخذ الصفيحه ديال الفرن،
صافي هنا غادي نستمر حتى نسالي كاع الكميه اللي عندي. صافي هنا من بعد ما ساليت غادي ندهنها بالزبده من الفوق، ضروري ما تدهنوها بالزبده مزيان. قبل ما طيب نقطعوها. هنا غادي نقسمها على جوج، دغيا كتقطع ما كتعذبكم ما والو. ضروري ما نقسموها وهي مازال ما طايباش. ودابا غادي نولي نقسم هنايا عاوتاني هنا على جوج وهنايا على جوج. صافي هنا سبق ليا وشعلت الفران. بالنسبه للطياب ديالها ضروري تعطيوها وقتها في الطياب باش تجيكم مقرمشه وتجي طيبه من داخل على عافيه مهيله، وخليوها طيب على خاطرها. هنا من بعد ما طابت وحيدناها من الفران مازال سخونه، غادي نسقيوها بالعسل. بالنسبه للعسل تكون بارده. صافي هنا بعد ما سقيتها بالعسل غادي نزينها بواحد شويه ديال الفويتين ولا اللوز ولا الكاكاو الفيلي اللي عندكم متواجد في الدار. صافي هنا غادي نزينها. بالنسبه للتزيين كيبقى لكم الاختيار، كلكم تزينوها بواحد شويه ديال اللوز الا بقى لكم الكاوكاو. هنا من بعد ما زينتها غادي نردها للفران مع حد مازال سخون. غادي نخليها في الفران حتى تبرد تماما. الفران طافي ماشي شاعل، غير داك السخونيه ديالو باش تشرب لنا العسل مزيان. نتلاقاو في الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال البقلاوه ديالنا، كتجي رائعه بزاف. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على المتابعه. الفيديو القادم ان شاء الله.